Bonjour mes chers élèves, alors في هذه la vidéo غنشوفوا la leçon numéro 3 من مادة الفيزياء اللي هو montage en série montage en dérivation يعني التركيب montage en série تركيب على التوالي montage en dérivation تركيب على التوازي. Très bien. Alors, هنا les objectifs هما هادو. Je vais apprendre à connaître les deux types de montage électrique. أتعلم أن أتعرف يعني هاد جوج الأنواع ديال التركيبات الكهربائية اللي هما montage en série et montage en dérivation. Réaliser et schématiser le montage en série et en dérivation de deux lampes. يعني غنعرف كيفاش ندير تجربة ونشيماتيزي يعني نرسم التركيب على التوالي والتركيب على التوازي ديال جوج المصابيح. كونيتر لانتيغي دو مونتاج اون ديريفاسيون نتعرفوا يعني الفائدة ديال التركيب على التوازي. تري بيان. الوغ هنايا montage électrique en série. هنايا عطينا هاد لا كيسيون هادي comment les lampes du lampadaire sont-elles montées يعني هاد لي لامب هادو اللي عندنا هنايا ديال هاد التريا هادي كي دايرين واش اون ديريف واش المونتاج ديالهم التركيب ديالهم على التوازي ولا على التوالي. اذا هنا فاش تكون عندكم شي تريا في الدار واش حرقات شي بوله يعني واش البولات الاخرين كيطفاو ولا كيبقاو خدامين. الا بقاو خدامين دونك هذاك راه كيتسمى مونتاج اون ديريفاسيون فهم يعني تركيب على التوازي. اما الا تحرقوا تيكون الا وحده طفات الاخرى حتى هي غطفى معاها دونك هذا تيتسمى مونتاج اون سيري تركيب على التوالي. اذا اول حاجه غنتعرفوا المونتاج الكتريك اون سيري. جو بوز اون كيسيون كيسكا مونتاج الكتريك اون سيري. شنو هو montage électrique en série? Je propose une réponse. Les deux pôles sont montés les unes à la suite des autres. يعني ثنائية القطب تتكون مركبة وحدة وحدة. فهم؟ عفوا. هنايا rappel. Rappel يعني تذكير. On rappelle qu'une boucle est un parcours fermé formé d'un générateur et de deux pôles qui se suivent. يعني لك نذكر أن une boucle يعني حلقة هي est un parcours fermé هي واحد المسار مغلوق formé تتكون من جينيراتور وثنائية القطب qui se suivent يعني وحدة. Très bien. Alors هنا on va réaliser cette expérience. Je réalise une expérience. Réaliser un circuit électrique simple contenant un générateur, une lampe et des fils de connexion. قال لك هنا غدير لنا واحد السيركوي إلكتريك واحد الدارة كهربائية سامبل بسيطة تحتوي على ان جينيراتور مولد une lampe واحد المصباح et des fils de connexion وهاد أسلاك التوصيل. Observez la lampe. قال لك لاحظ la lampe هنا شنو يوقع ليها تتشتعل. Très bien. Ajouter une deuxième lampe dans le circuit. غنزيدو واحد المصباح ثاني في هاد الدارة اللي درنا. قالك observer à nouveau les deux lampes يعني لاحظ لي دو لامب يعني شاعلين ولكن الإضاءة كي داير ديالهم يعني تزادت ولا نقصات. هنا نقصات يعني كانت فورت ولات يعني موان فور. مفهوم الإضاءة هنا ليكلا تتسمى ليكلا يعني هنايا نقص ديمينيي. مفهوم. إذا لاحظوا معايا هنايا قال لك ديفيتي هنا ديفيتي لون دي دو لامب يعني غنحيدوا واحد يعني غنحيدوا واحد المصباح. اذا الا حيدنا واحد يعني حتى الاخر ما غيخدمش. ها هي يعني ها هو واحد ما خدمناش اذا حتى الاخر يعني ما خدامش. فهم. اذا هنا j'observe et j'interprète ولاحظ واويلو. قال لك dans le premier montage l'éclat de la lampe est-il fort faible ou normal. قال لك في التركيب الاول يعني قبل ما نزيدو المصباح الثاني كي كان ليكلا هي الاضاءه كي كانت ديال هاد لا لامب واش فور ولا فيبل ولا نورمال. اذا الي فور. فهم. اذا الي فور اذا قويه. كومون فاري ليكلا دي لامب دون لو دوزيام مونتاج يعني كيفاش تغيرت الاضاءه ديال هاد المصابيح في التركيب الثاني يعني باش زدنا المصباح. اذا شنو وقع ليكلا دي لامب ا ديميني يعني الاضاءه ديال المصابيح يعني ليكلا يعني ديروا نتوما غير ليكلا ا ديميني يعني ليكلا داك الاضاءه نقصات يعني ما بقاتش فوق كما في التركيب الاول. كو سو باستيل سي اون بيرميت لي دو لامب. قال لك هنا شنو غيحدث الا بدلنا الاماكن ديال لي دو لامب يعني الا بدلت الاماكن مثلا هنايا شديت هذا المصباح هذا
حطيتو هنايا بلاصه هذا، اذا ما غيطرا والو، غيبقاو يعني غيشتعلوا بواحد يعني بواحد الاضاءه قليله ماشي بحال في الاول. فهم؟ تري بيان. الوغ هنايا قالك كو سباسيل كون اون ديفيس لين دي دو لامب، يعني هنا باش ديفيسينا باش يعني حيدنا هنايا بالفيس، يعني ما بقاش هاد التيار هنايا غيدخل ليا لهذا المصباح هذا. اذا شنو وقع؟ حتى المصباح الاخر ما خدمش. فهم؟ لو سيركوي دوفيان اونفير، يعني الذره اصبحت مفتوحه، يعني ولات مفتوحه من هاد الجهه هادي، اي لوتر لامب نو ساليم با، والمصباح الاخر ما غيشعلش. كذلك هنايا الا ديفيسيت هذا، يعني حتى هذا ما غيشعلش. مفهوم؟ اذا قال لك شيماتيزي لو مونتاج دو بروميير اي دو دوزيام سيركوي، قال لك ارسم التركيب الاول والثاني ديال هاد التركيبات اللي شفنا هنايا. اذا التركيب الاول هو هذا شيما 1، يعني عندي جينيراتور لي في دو كونيكسيون لومب. هنا عاوتاني جينيراتور، انا رسمتهم بيدي، نتوما حاولوا ديروا بمسطره. عندي هنايا دو لومب، فهم؟ يعني جيبوهم قد فهم؟ هو هادشي يكون بمسطره مقاد. اذا كومبيان دو بوكل كونتيان شاك سيركوي، شحال من بوكل، شحال من حلقه كتحتوي كل سيركوي. اذا هنا شحال من حلقه؟ عندي حلقه واحده، يعني حلقه يعني لو جينيراتور مصباح، اذا هذه حلقه. كذلك هذه جينيراتور، هاد لي دو لومب هذه حلقه. تري بيان. كومبيان دو بوكل كونتيان شاك سيركوي، شحال من بوكل؟ اون سول بوكل، حلقه واحده. تري بيان. الوغ جو روتيان. Dans un circuit électrique, on peut relier les dépôts les unes à la suite des autres en ne formant qu'une seule boucle. هنا قال لك في واحد الدارة كهربائية نقدروا نربطوا لي ديبول ثنائيات القطب وحده حدا وحده، وتنشكلوا بهم une seule boucle. دونك تنديروا on réalise alors un montage en série، يعني كنديروا باش نديروا واحد حدا واحد، يعني ثنائي القطب حدا ثنائي القطب، مثلا الجينيراتور حدا مصباح حدا عاوتاني مصباح. اذا تنكونوا درنا تركيب على التوالي. l'éclat d'une lampe dépend du nombre de dipôles dans le circuit en série، يعني الإضاءة ديال المصباح يعني كتعتمد على لو نومبر دو ديبول، يعني على عدد ثنائيات القطب اللي كاينه في هذا السيركوي اون سيري. يعني هنايا باش كانت الإضاءة كي كانت، باش كان غير المصباح واحد كانت قوية، ولكن باش زدنا عندها مصباح أصبحت يعني يعني عادية. ولكن إذا زدت شي مصباح آخر يعني غتبقى تبان ليا قليلة، يعني غتزيد تنقص ديك الإضاءة. تري بيان. هنا اون سيري بلوس اون راجوت موان لا لامب بري، يعني كل ما زدنا لي ديبول كل ما لا لامب كتنقص بزاف. بوغ ان سيركوي الكتريك اون سيري دوني، يعني هنايا قالك بالنسبه للدارة كهربائيه مركبه على التوالي، يعني تنقولوا سيركوي اون سيري يعني مركبه على ذره على التوالي، ولا قلت لك سيري اون ديريفاسيون سيركوي اون ديريفاسيون يعني تنقول لك ذره مركبه على التوازي. هنا سيركوي الكتريك اون سيري l'ordre des dépôles n'influence pas leur fonctionnement. هنايا قال لك هنا قال لك الترتيب ديال لي ديبول، يعني الترتيب تاع ثنائيات القطب يعني ما تاثرش ليا على يعني الاشتغال ديالهم. يعني هنا درت هذا المصباح هنا ولا هنا، ولا بدلت لهم الاماكن، ولا درت الجينيراتور ودرتو ما بيناتهم ولا شي حاجه، يعني ما كيأثرش ليا على لور فونكسيونمون. Les dipôles ne sont pas indépendants les unes des autres، يعني هنا لي ثنائيات القطب ماشي مستقله وحده على الاخرى. يعني الا خدمت، الا واحد ما خدامش في السيركوي الكتريك، واحد الديبول ما خدامش، اذا كاع لي ديبول ما غيخدموش. اذا هنا لوغسكون لامب اي غريي او ديفيسي، يعني قال لك هنا واحد المصباح باش كيتحرق غريي ولا كنحيدوه ديفيسي، لو سيركوي اي اوفير، يعني كتصبح الذره مفتوحه، يعني ما تيمرش فيها التيار الكهربائي. اي لي زوتر ديبول نو فونكسيون بلو، والثنائيات القطب الاخرى ما كتخدمش. تري بيان. Alors maintenant غنشوفوا لو مونتاج الكتريك اون ديريفاسيون، التركيب الكهربائي على التوازي. قال لك هنا كيس كان مونتاج الكتريك اون ديريفاسيون، يعني شنو هو التركيب على التوازي. اذا هنا لي ديبول سون مونتي ديريكتومون اونتر لي بورن دو جينيراتور، يعني هنا ثنائيه القطب كتكون كل واحد مرتبط مباشره مع لو جينيراتور، مع المولد. اذا شوفوا معايا هنايا نديروا هاد الاكسبيريونس هذه.
réaliser un circuit électrique simple contenant un générateur, une lampe, des fils de connexion, observer la lampe. قال لك هنا كما في التجربة السابقة غندير واحد السيركوي سامبل، يعني دارة كهربائية بسيطة فيها جينيراتور لي فيل دو كونيكسيون إلى لامب، وقال لك اوبزيرفي لا لامب. لا لامب هنايا كي دايرة يعني الومي، يعني فورتمون، يعني فور، يعني ليكرا ديالها الإضاءة ديالها قوية. هنا برونشي entre les deux bornes de L1 une deuxième lampe L2 identique. observez à nouveau les deux lampes. قال لك هنايا يعني برونشي اونتر لي دو بورن ديال ال ان، هاد جوج ديال لي بورن نديرو عاوتاني واحد دو فيل اخرين ديال دو كونيكسيون ديال التوصيل، جوج اسلاك توصيل، وغنديرو واحد لا لامب ال 2 هي هادي ايدونتيك بحال الاولى. اوبزيرفي ا نوفو لي دو لامب، لاحظوا معايا عاوتاني لي دو لامب يعني مشتعلين بحال الاولى. اذا هنا الاضاءه كاع ما نقصات ليا، مفهوم؟ العكس ديال التركيب على التوالي. باش كنزيد شي ديبول اخر يعني لا لامب يعني دوفيان موان بريونت، يعني ما كتبقاش شاعله مزيان. اذا هنايا عاوتاني ديفيسيلين دي دو لامب، يعني غنحيدو هاد شي واحد من هادو، حيدنا حنا هذا يعني الاخر بقى شاعل. فهم هادو هما باغمي لي كاركتيرستيك ديال لو مونتاج اون ديريفاسيون، من بين مميزات تاع التركيب على التوازي. يعني مثلا شي ديبول شي ثنائي قطب خسر ولا حيدناه، الاخر تيبقى خدام. عكس ديال التوالي، مثلا الدار الكهربائيه اللي عندنا في المنزل هي مركبه، هي عندها مونتاج اون سيري ولا مونتاج اون ديريفاسيون. بيان سور مونتاج اون ديريفاسيون، يعني التركيب على التوازي. علاش؟ لان الا تلف ليا شي مصباح مثلا في شي بيت، يعني البيت الاخرى ما يعني كيخدم المصباح تما. الا كنت شاعل مثلا كاع الضوء وطفيت ديال الكوزينه، يعني تاع الصاله غيبقى مفهوم، غيبقى مشتعل. اذا التركيب هذه هي من الخصائص ديال هذا التركيب على التوازي. غير هو من بين السلبيات يعني الحاجه السلبيه اللي فيه هي انه باش تينفد ليا، يعني هنايا هاد العمود تينفد لي هاد الجينيراتور، يعني كيخوى ليا بالزربه، ينفد بسرعه، مفهوم تينفد ليا بالزربه. اذا هنايا j'observe et j'interprète. Dans le premier montage, l'éclat de la lampe est-il fort, faible ou normal؟ هنا في البروميي مونتاج يعني باش كان عندنا مصباح واحد إلي فور، يعني الإضاءة قوية. Comment varie l'éclat des lampes dans le deuxième montage؟ كيفاش كتغير الإضاءة ديال المصابيح في الدوزيام مونتاج، يعني في التركيب الثاني؟ Il n'a pas changé، يعني ما تغيراتش، بقات فورت. Que se passe-t-il si on permit les deux lampes؟ كيف إلا بدلت هاد لي دو لامب، هذا جدونا وهذا جدونا، شنو يحدث؟ ما يحدث حتى حاجة، غيان. Que se passe-t-il quand on défisse l'un des deux lampes؟ باش نحيدو واحد لا لامب شنو تيوقع؟ إذا غيان، دونك الآخر continue à fonctionner، يعني تيبقى خدام، يبقى يعني مشتغلا. إذا هنايا قالك schématiser le montage du premier et du deuxième circuit. Le premier circuit كان عندنا جينيراتور ومصباح واحد، اما الدوزيام شيما دي جينيراتور ومركبين ماشي اون سيري اون ديريفاسيون. يعني هما هادو، يعني باش نقول اون ديريفاسيون شحال تكون عندي من حلقه هنايا، حلقه وها جوج، اذا تيكون عندي دو بوكل، مفهوم؟ دو بوكل تري بيان. اذا بحال هنا تنقول بحال عندي جوج ذرات، يعني هاد الذره الاولى وهاد الذره الثانيه، مفهوم؟ دو برونش، جوج الفروع، مفهوم؟ اذا وهنايا باش كيتميز عاوتاني هاد التركيب على التوازي، تيتميز عندي واحد ما يسمى بالعقده. العقده هي هذه، يعني هي واحد النقطه كيلتقيو فيها على الاقل ثلاثه ديال لي فيل دو كونيكسيون، ثلاثه ديال الاسلاك، يعني ها السلك ها سلك ها سلك، يعني هذه عقده وهذه عقده، لان تيتلاقاو فيها ثلاثه ديال السلوك. ولكن هذه ما يمكنش لي نقول عقده لان فيها غير جوج سلوك. اذا هاد شحال لي نو كيتسموا، يعني هذه شحال فيها من نو؟ فيها دو نو، جوج العقد. اذا غنتعرفوا على هذا قانون العقد هذا ان شاء الله في الدروس المقبله. إذا هنايا قال لك دو كومبيان دو بوكل كونتونون لو جينيراتور اي كونستيتوي شاك سيركوي، شحال من بوكل كتكون، شحال من حلقه. اذا هنايا سيركوي 1 شحال فيها اون سول بوكل، ولكن اللي مركبه على اون ديريفاسيون ولا على التوازي فيها دو بوكل، يعني جوج الحلقات، الحلقه الاولى وهالحلقه الثانيه. très bien. Alors قال لك quel est l'intérêt de ce montage par rapport à un montage en série؟ شنو هي
الفائده ديال هذا لو مونتاج هذا بالنسبه لو مونتاج اون سيري. تري بيان. اذا هنا قال لك كون لا الفائده هي ان كون لا لان دي ديبول ديتروي، يعني باش شي ثنائي قطب، شي واحد من هاد الثنائيات القطب اللي عندنا في الذره يعني يتلف، يعني لي زوتر كونتيني ا فونكسيوني، يعني ثنائيات القطب الاخرين كونتيني ا فونكسيوني، يعني كتبقى خدامه. هنا قال لك dans une habitation de nombreux appareils électriques sont utilisés، يعني في واحد المنزل عندنا بزاف ديال الأجهزة الكهربائية خدام، يعني مستخدمة، يعني مشتعلة. on peut travailler sur l'ordinateur sans que la télévision soit allumée. قال لك نقدروا نكونوا خدامين على البيسي بلا ما نطفيو التلفازة، ولا واخا التلفازة طافية. à votre avis une installation domestique correspond-elle à un montage en série ou à un circuit avec des dérivations؟ قال لك في رأيك هذا المونتاج الانستالاسيون التركيب المنزلي واش هو تركيب على التوالي او ان سيركوي ولا ذره افيك دي ديريفاسيون فيها، يعني تركيب على التوازي. اذا كما قلت لكم قبيله هي ان سيركوي هنايا او ان سيركوي. اذا هو à votre avis une installation domestique، يعني هنايا elle correspond، يعني غنديرو elle correspond à un circuit avec dérivation، يعني هي ذرة مركبة على التوازي. إذا هنا نزيدو elle correspond أنا مبقاش هي بلاصة، المهم ها هي elle correspond صافي. Alors on passe maintenant je retiens lorsqu'un dipôle au plus، يعني هنايا قال لك lorsqu'un dipôle au plus، يعني فاش تيكون عندما يكون واحد ثنائي القطب او اكثر برونشي او بورن دان نوتر ديبول، يعني تيكون برونشي او بورن دان نوتر ايبول، يعني ديبول عفوا تيكون مرتبط بالقطبين تاع واحد ثنائي القطب اخر. فورمون بليزيور بوكل، يعني تيكونوا تيشكلوا ليا بزاف ديال الحلقات. اون دي كيل سون برونشي اون ديريفاسيون، تنقولوا انهم مركبين على التوازي. Très bien. Dans un circuit en dérivation في ذرة على التوازي les dérivations boucles sont indépendantes، يعني les différentes boucles sont indépendantes، يعني هاد الحلقات هادو تيكونوا مستقلين indépendants، يعني تيكون كل حلقة بوحدها مرتبطة باللو جينيراتور. لو جينيراتور les alimente séparément، يعني هاد المولد كيغديهم بداك التيار الكهربائي، يعني سيباريمون، يعني كل واحد بوحدو. l'éclat des lampes ne varie pas avec le nombre de lampes branchées، يعني قال لك الاضاءه ديال المصابيح ما كتغيرش مع العدد ديال لي لامب برونشي، يعني كل ما زدنا المصابيح يعني تتبقى نفس الاضاءه، يعني تتبقى الاضاءه قويه، ولكن كما قلت لكم لو ديبول لا بيل ولا لو جينيراتور يعني ينفذ بالزربه، يعني كيخوى. Le comportement d'un dipôle monté en dérivation ne dépend pas de sa position dans la boucle، يعني قال لك هنا السلوك ديال يعني le comportement d'un dipôle monté en dérivation، يعني هنايا التركيب ديال ثنائي القطب على التوالي يعني ما تعتمدش على الوضع ديالو في الحلقة، مفهوم؟ اذا هنايا يعني مثلا واخا نبدلهم الاماكن ماشي مشكل. كون لان دي ديبول طومب اون بان، يعني قال لك فاش تيكون شي ثنائي القطب تيطيح اون بان يعني كيتلف ما تيبقاش خدام، لي زوتر كونتيني ا فونكسيوني، يعني ثنائيات القطب الاخرين لي زوتر ديبول تيستمروا في الاشتغال ولا الاشتعال بحال Dans une installation domestique، يعني في واحد التركيب المنزلي les appareils électriques، دوك الأجهزة الكهربائية sont généralement montés en dérivation، غالبا تكون montés en dérivation على التوازي. Très bien. هنا عطينا قال لك هنا دي vocabulaire associé au circuit en dérivation. هنا عندي لاحظوا معايا ان نو، يعني هاد لي فوكابيلير خاصين غير بالسيركوي اون ديريفاسيون، يعني ان نو كيما قلت لكم قبيله عقده، هاي عقده، يعني هاد الذره شحال فيها من عقده. اذا دو نو كون زدنا عاوتاني شي مصباح بحال هكا شحال يكون فيه هاد الذره شحال تكون فيها من عقده، غيكونوا
يكونوا عندي هنا جوج عاوتاني يكونوا 4. اذا هنايا عندي غير جوج العقد. اذا هنايا قالك et le point d'intersection 2 moins 3 fils conducteurs reliés chacun à un dipôle, c'est un carrefour de fils. اذا هنايا هي النقطة تاع التقاطع على الأقل ديال 3 ديال الأسلاك يعني مرتبطة مع بعضياتها. سي ان كارفور دو فيل يعني هو واحد المجمع ديال الأسلاك. Une branche est une partie du circuit compris entre deux nœuds consécutifs et qui constitue au moins un dipôle. يعني هنايا قالك une branche هي هذه يعني لا بارتي اللي ما بين اللي هنا une branche c'est compris entre يعني هنايا هي هذه هادو تيتسماو لي برونش فهم يعني لي برونش صافي. إذا هنا لا برونش comportant le générateur ou la pile est appelée branche principale. إذا هاد لا برونش هادي يعني اللي فيها يعني لا بيل والجينيراتور كتسمى برونش برينسيبال والاخرى كتسمى برونش ديريف. مفهوم لي زوتر برونش كي نو كونتيان كو دي ريسبتور اللي كيحتوي على الا على مستقبلات اللي هما هادو لومب 1 لومب 2 كيتسمى برونش ديريفي. تري بيان. الوغ هنايا remarque قالك ان سيركوي اون سيري نو بوسيد اوكان نو يعني الدارة على التوالي ما كتحتوي على اي ما فيهاش حتى عقدة. ان سيركوي اون سيري نو بوسيد كين سول برونش لا بوكل سامبل يعني قالك هي عاوتاني ما فيها غير ان سول برونش اللي هو ديك الحلقة البسيطة. هنا جو مونطرين. اذا اتدرب الشيما عندي هنايا اكلا دي لامب هنا على التوالي هنا على التوازي هنا موان فور هنا تكون فور. مفهوم هنا une lampe est divisée que fait l'autre. إلا حيدنا واحد اللامب هنا الأخرى ne fonctionne pas. هنا إلا حيدنا وحدة الأخرى fonctionne. هنا nombre de nœuds يعني عدد العقد هنا في التوالي صفر هنا جوج. nombre de branches هنا واحد هنا جوج. إذا هادشي شفناه. إذا nombre de boucles هنا واحد هنا جوج. هنا type de circuit monté en série هنا monté en dérivation. J'espère que vous avez bien compris cette leçon. À la prochaine vidéo et merci pour votre attention.